في لقبين غالبا بنستعملهم على أساس إنهم بيعنوا نفس الإشي: الشيوخ وعلماء الدين. فأي شيخ بيطلع على التلفزيون نحكي عنه إنه هذا عالم دين. بس حسب ما بشوف معظم المسميين بعلماء الدين هم مش علماء بالدين على الإطلاق. هدول الأشخاص ممكن يكون عندهم علم واسع بالشريعة الإسلامية وحافظين القرآن ولا آخره، بس ما عندهم علم بروحانية الدين. وبهذا السياق بقصد بالدين إنه هو العلم الداخلي بوجود الله والقدرة على اتباع حكمة ربنا في الحياة. فالدين هو بالأساس إشي روحاني. فإذا شخص ما عنده الحس الروحاني بالذات الإلهية بالتالي هو مش عالم فيه، وعشان هيك ما بنقدر نعتبره عالم دين. إذا الشخص بس حافظ صور من القرآن وعنده معرفة بالحديث، هاي المعرفة بس جاي من العقل، مش من القلب، مش من الروح. وإن الواحد يكون شاطر بالحكي ويعطي نصائح للناس بناء على شو مكتوب بالشريعة الإسلامية، هذا برضه مش عالم بالدين. فهذا الشخص ممكن نسميه سكرتير دين، محامي دين، بس عالم دين؟ لا. العالم بالدين هو اللي عنده حس روحاني عالي ورفيع، عنده تواصل مع الذات الإلهية بداخل نفسه وبتبع حدسه. بمعنى آخر عنده علم مباشر بروحانية الدين، وهذا العلم مش جاي من العقل ولا من الكتب. وكلمة عالم برضو بتتضمن إشي تاني، وهي إنه عند الشخص الفضول وحب الاستكشاف بأمور هو ما بيعرف عنها. وهذا الإشي طبعا بتطلب منه إنه يكون متواضع كفاية بإنه يعترف إنه في أمور هو ما بيعلم فيها، وما يكون عنده هذا التكبر إنه هو الخبير اللي بيعرف كل إشي. وبالنقاشات هذا الشخص بيكون عنده انفتاح لرأي الشخص الآخر، ومش بس هدفه إنه يقنعه أو يطلعه غلطان. فلازم ننتبه على المسميات اللي بنطلقها على الناس وما ننخدع بهاي المسميات. وبده الواحد ينتبه بمين بيحط ثقته بالأمور الروحانية والدينية، لأنه بالأول ممكن واحد يتبين لك إنه فهمان بس بالآخر بيطلع منافق. ومثل ما حكى جلال الدين رومي: الفتنة تخرج من تحت العمامة لا من جرة النبيذ.